زهير مزيغ تمزيغ تمزورت ارتزقور بدات غيساس مقورتا كيزوالي مقران مقارت السرس تكنولوجي تادا توكتن سكراوين باشا غورسياني دي ساملاس ارتتايا طاس نتدارت ثجيش انتو سورتا ونضان تا مقرانت ارتينين تا كرانت مزيرين يساس بوغلو غواسن تغيساس مقورتا عري سوفوغ كران وفوغني كربون يتمساسان دوينا سوفوغ نتسموسن تهيرا يسوروين تومسيغ زيكتيكلين تمقورين سن تعرتي كيران وتاين سن تامردو ماشا ما خدت تجانت تكنولوجينا ديا تسور تاوندان تمقرانت تقات غيساس مقورت يان ولا لي تيروي سنتي غيسان فقانت سود سلان عري سمونا ولا لادي زدوان ينزلو من اسم قورنا كوث أغراس تنزلوم ترسم ديا تمهل تمصيد نتو سنيكت تفايت المدى تغيساس مقورت إخسايسا تغر تسفسيتي سمكتين تيكسواتين تموشا أهاد زداي قول مدنسا مشترايا تسغدو يان غاد نسا سوس غالان ياك تميدي يخسايم سودا سادقين يسيطنا كتوكتن وسال ولا كراني ملاسنا أي أصدقانا ديرين سمكتينا مقرانين وزارور أرتوس فرفات نتا تموساتو شيلينا قوى مسنا قوتني مكاينا أدايس وروينا ومسنا هذا سدار تماغوستا أرسيافونا توكتان سمكتينا نوسينوكسيدا وكربونا سوم ديا شات جي بي تي كراد إيقانا زقي مقراني غواسنتو تلايت إيشن تغيساس مقورتي زمرنو قاراني سكين يضنا أدياري من نيتني نغماسنا وتيم ديازينا سوم ساساتي إيشن تغريتا دنماركيت إيشاو سلوغ من سايشن تزدارتا إمساسانا تسومرتا تميديد واقنار تصديسان تدارتا إيجي جنوسو قواسا ماشايا سادا قاحورت نتيلتو لافتا تفايا ديالي وسوتا كانت في الغان تغيساس مقورتا أريتيلي وكام دانتو سورتن ساتا ونطانت أها تفايا دروسنا وفوقنا يقان زوارة دي تسو تقوكتا ينسنا أينايا دي سكار وغواسان كود كربون أرتسمراس لغوريتم ستيغيساس مقورتا كوس غالن تسور تاوندان تاني غواسنا وقارا نوينا عريس منيدا كود كربون اسم ترن تفايا تيلي تسوكرتاي خاطر نغريسيدن إلين داغ سدرسين تمركيت أرتجانتا تنسينا هادي مرزوتنا تسمرسن تيغيساس مقورتا ميوري تخصاو سلوغما إيجايا نوانا وماينو تلصونوتا تكنولوجيتا